السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في الوصفه ديال اليوم. غادي نوجدوا كوكيز بطريقه سهله، نتيجه رائعه غتعجب الوليدات الصغار خاصه. ما غاديش نطول عليكم، نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم. مشيو نشوفوا المقادير ونبداو على بركه الله. المقادير يعني انا غنخدم نص ديال الكميه. عندي هنا نص رابعه ديال الزبده لابريري، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال النشا، نص كاس ديال السنيده، عندي دانيت شوكولات، بيضه، ساشيه ديال البودره ديال الكاكاو، خماره، فاني، عندي هنايا حبيبات ديال الشكلاط، والدقيق راه كيبقى على حسب الخليط. هادو هما المقادير، نمشيو نشوفوا الطريقه ونبداو على بركه الله. كيف ما قلت لكم غادي نستعمل نص الكميه ديال المقادير حيت راه كتخرج لنا كميه كبيره. غناخذ نص رابعه ديال الزبده لابريري، غنزيد عليها الساشي ديال الفاني، نص كاس ديال السنيده. بالنسبه للسنيده خاص الحبيبات ديالها يكونوا رقاق، راه حيت كاينه السنيده اللي الحبيبات ديالها غلاط كنطحنوهم واحد شويه. كملاحظه بالنسبه للزبده، يعني كاينين شي وصفات اللي الزبده كنقول لكم خاصها تكون بحراره المطبخ، ولكن في كوكيز الزبده خاصها تكون بارده. غادي نمعكو الزبده والسنيده والفاني مزيان حتى كنحصلوا على خليط واحد، يعني كيف ما كنخدموا العجينه ديال صابلي. داكشي علاش قلت لكم ان السنيده خاص الحبيبات ديالها يكونوا رقاق باش ما تمحناش بزاف فاش كنكونوا نمعكو فيها مع الزبده. من بعد كنزيدوا نص كاس ديال الزيت، وكنواصلوا اننا التحراك ديالنا او كنواصلوا التخلاط حتى كيولي عندنا خليط واحد، يعني كيندمج لينا داك الزيت مع الزبده والسنيده. ومن بعد غادي نزيد بيضه، غادي نخلط مزيان حتى كيتنسجم لينا هذاك البيض مع الخليط. وغنزيد واحد القبيصه ديال الملحه، رانا نسيت ما صورتهاش. من بعد ما كنحصلوا على خليط واحد غادي نزيد ساشي ديال البودره ديال الكاكاو، ونقدروا نستعملوا الكاكاو ديال العبار، يعني نديروا واحد المعلقه. وغادي نزيد دانيت هنا كيبقى اختياري، غير انا زدتو حيت كيعطي واحد المذاق اللي هو زوين بزاف الكوكيز. الا كنا غندوبلو المقادير كنستعملوا غير دانيت واحد راه كافي، يعني كيف ما قلت لكم راه هو اختياري نقدروا نستغناو عليه، ولكن راه كيعطي واحد المذاق زوين الكوكيز. نرجعوا للوصفه ديالنا. من بعد ما درنا تقريبا كل المقادير اللي عندنا، دابا بقى لنا غير النشا غنزيدو كيف ما شفتوا معايا نص كاس. يعني النشا انا استعملته باش كيرطب ليا كوكيز. وغنستعملوا الدقيق والخماره. بالنسبه للدقيق ما عندناش شي عبار، يعني على حساب النوعيه ديال الدقيق كيف ما كنقول لكم ديما، كاين الدقيق اللي كيشرب كاين اللي العكس. كنبقاو نزيدو بشويه بشويه وكنجمعوا، يعني كنحاولوا اننا ما ندلكوهاش، غير كنجمعوا العجينه، يعني تقريبا كيف ما كنخدموا صابلي حتى كنحصلوا على عجينه رطبه ما تكونش قاصحه كيف ما غتشوفوا معايا في الفيديو. من بعد ما بقينا نزيدو الدقيق بشويه بشويه كيف ما قلت لكم، يعني حنا بغينا عجينه اللي تكون رطبه ما تكونش قاصحه بزاف على هذا الشكل. دابا ما بقى لينا الا نضيفوا اخر مكون اللي هو الحبيبات ديال الشكلاط، او راه كنسميوهم شكلاط كوكيز. كيف ما عارفين حنا هاد النوعيه ديال الشكلاط يعني راه ما كدوبش. نقدروا نستعملوا شكلاط مربعات، ولكن انا كنفضل اننا نستعملوا هاد الشكلاط. الا لاحظتوا انا خديت تقريبا نص الكميه، زدتها للخليط وحاولت انني ندمجو فيه، والكميه اللي بقات غادي نزوق بها كوكيز من الفوق. العجينه ديالنا دابا راها وجدات، ما بقى لنا الا نشكلوا كوكيز. الا لاحظتوا غادي ناخذوا كويره، يعني حجم قياسي، نحاولوا اننا نديروهم بنفس العبار. كنحاولوا نضغطوا عليها ومازال غادي نعاودوا نزيدوا نضغطوا عليها باش كوكيز يجينا رقيق، يعني ما يجيناش غليظ بزاف، حيت كيف ما شفتوا راه حنا استعملنا فيه خماره. كنخدموا على نفس الشكل حتى كنقادي العجينه كامله اللي عندي. وبالنسبه للكوكيز راه كاينين بزاف الطرق باش كنصايبوا بها كوكيز، يعني كاين اللي كنقدروا نديروه حريبلات وكندخلوه في الثلاجه حتى كيشد راسو وكنقطعوه، ولا بغينا كنستعملوا بهذه الطريقه اللي استعملت معكم راها سهله. من بعد ما ساليت الحلوه ديالي كيف ما قلت لكم راه حنا مازال غادي نضغطوا عليها، يعني اللي ما بغاش يعاود هذه العمليه جوج مرات راه نقدروا فاش نكونوا نشكلوها نضغطوا عليها كيف ما قلت لكم، حيت حنا مستعملين الخميره ما بغيناش يجينا من الداخل من فوق. من بعد ما كنضغطوا كنحاولوا اننا نزوقوا بشويه ديال الحبيبات ديال الشكلاط على هذا الشكل حتى كنسالي الكميه كامله اللي عندي. بالنسبه للكوكيز يعني الطريقه ديال الطياب ديالو خصنا نطيبوه على عافيه اللي تكون متوسطه،
ما تكونش تاني ضعيفه بزاف باش الفران ما يشربش لينا كوكيز ويجينا قاصح لواحد الدرجه، يعني حنا ما باغيناهاش وما بغيناش تكون مجهده بزاف باش ماشي يعني يتحمر لينا من تحت ومن الفوق ونقولوا راه طاب، ولكن فاش نجيو نشوفوا من الداخل نلقاو انه مازال خاصو الطياب. كيف ما قلت لكم كوكيز خاصو ياخذ حقه في الطياب باش تجينا الوصفه كيف ما باغين وتكون معنا ناجحه 100%. وبالنسبه للاطا راه ما كيحتاج اننا ندهنوها، راه حيت هو ديجا فيه الزبده وفيه الزيت، راه ما غاديش يلصق لينا. من بعد ما كان سالي كيف ما شفتوا معايا وكيف ما قلت لكم، يعني كنحاولوا اننا نضغطوا على كوكيز حيت راه فيه الخماره مازال غادي يخمر. غندخلوا دابا الفران وغادي نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. كوكيز من بعد ما طاب هذا هو الشكل النهائي ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نخليه مازال يزيد يبرد، حيت قد ما برد قد ما كيزيد كيشد فراسو. وصفتنا ديال اليوم ها هي وجدات كيف ما كتشوفوا معايا، راه كتجي زوينه بزاف، كتجي عندها واحد المذاق رائع. غتعجبكم خاصه الوليدات الصغار. راه كنقدروا نحتفظوا بها، يعني نقدروا نديروها في بواطه ونسدوا عليها مزيان وكتبقى مده طويله مزيانه، يعني محافظه على الطعم ديالها. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الا لاحظتوا راه حاولت نختصر لكم ما نطولش لكم بزاف باش تكملوا الفيديو حتى الاخر. الا وصلتوا حتى لهنايا خليوا لي جيم، خليوا لي كومونتير، قولوا لي كيفاش جاكم الكوكيز ديال اليوم. والناس اللي باقي ما اشتركوش في القناه غنقول لهم اشتركوا في القناه، فعلوا الجرس باش يوصلكم ديما كل جديد. الى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في وصفه قادمه باذن الله.